السلام عليكم. معكم أستاذ منير شبوة، أستاذ اللغة الفرنسية. واليوم إن شاء الله راح نشوفوا درس مهم جدا في البكالوريا. طاح من 2012 2013 2014 2016 نورمالمون 2017 2018 2019 ما على باليش مانيش شافي، مي طاح 6 خطرات او موان في هاد لي باك، في هاد لي 10 ديرنيي باك ولا لي 8 ديرنيي باك اللي درتو. الوغ اليوم راح نشوفوا دونك لو كونديسيونيل بريزون اللي هو الحاضر الشرطي. ما تخافوش، ما راناش في قناه الهداف تشوفوا كات طوا تقولوا راه يدير في خطه تاع فوتبول ولا لا نو، هذا درس اليوم داكور. المهم معليش. اليوم نشوفوا ان شاء الله لو كونديسيونيل، نشوفوا وقتاش نستعملوا الكونديسيونيل، اما هما لي فالور الاستعمالات اللي نستعملوهم بزاف في الكونديسيونيل، وبوكو بلوس اللي يطيحوا بزاف في الباك. نشوفوا كيفاش نكونجوغيو لو كونديسيونيل تاني في البروميير دوزيام و تروازيام غروب داكور. اول حاجه دونك لازم الكونديسيونيل بريزون هذا لازم تعرفوا بلي عنده دي فالور، عنده استعمالات كثيره نقدروا نستعملوه dans plusieurs cas. Alors, عندكم le regret, la condition, le conseil, la demande polie. نقدروا نستعملوا في هاد لي كا، هادو راهم في الدفاع. هادو تأسف، شرط، conseil تقديم اقتراح ولا نصيحة، demande polie طلب مؤدب. هادو ما كاش بزاف في الباك، ما يطيحوش بزاف في الباك. انا نبازي دائما نبازي لكم على اسئله تاع الباك، معناتها جو مو با سور لو باك. دوكا هاد العام يديروا لكم على لا كونديسيون، راني درتها انايا دونك جو مو كونسونط بوكو بليس على الباك، على واش طاحت الاسئله اللي طاحت في الباك. عندكم لو دوت اللي هو الشك، عندكم ثاني لو سوي تمني، عندكم لا بوسيبيليتي اللي هي الامكانيه. دونك هادو ما يطيحوش بزاف في الباك. يطيح شويه هذا لو سوي داكور. بوكو بلوس اللي راح يطرحوا لكم عليهم سؤال ان شاء الله وإلا حب ربي في الباك على حساب واش طاح ديجا في الباك، راح يطيحوا لكم على هاد الثلاثه. عندكم ليبوتيز معناتها الفرضيه للتاكيد. هادو لي سيونتيفيك راح يفهموني كي نقول لهم ليبوتيز. الفرضيه لازم لها تجربه باش نتاكدوا من الصحه ولا من الغرض ديالها داكور. دونك ليبوتيز هي الفرضيه للتاكيد. عندكم ايفونتواليتي معناتها احتماليه ولا الاحتماليه. الاحتماليه معناتها حاجه تقدر تصير بصح ماشي سور، ما راناش سور. هنا في ليبوتيز هنا لازم نتاكدوا منها، لازم نديرو تشريح، نديرو باغ اكزومبل تجربه، ومن بعد نشوفوا الريزولطا تاعها، النتيجه تاعها. هنا اون ايفونتواليتي تقدر تصير بصح ماشي سور، كيما تقدر تصير تقدر ما تصيرش ثاني داكور. عندكم لانسيرتيتود طيح هذه ثاني بزاف. لانسيرتيتود معناتها عدم اليقين. لانسيرتيتود ثاني ماشي سور، بوتيتر بالك غدوه نجي، بالك مانيش سور داكور. دوكا نتوما ركزوا مع هادو راس الحربه، هادو ثلاثه هادو لي راهم في لاطاك، ركزوا معاهم. ليبوتيز، ليفونتواليتي، لانسيرتيتود، هادو هما اللي يطيحوا بالبزاف في الباك. ونعطيكم بلي بروف بلي سوجي تاع الباك. دوكا كي عرفنا لي فالور هادو نسميهم لي فالور دان طون، لي فالور دو كونديسيون، معناتها وقتاش نستعملوا زمن من الازمنه. هنا اون لوكورونس راح نهضروا على لو كونديسيونيل بريزون. واش راح نديروا دوكا نشوفوا لا كونجوغيزون تاع لو كونديسيونيل بريزون، كيفاش نصرفوا هاد لو كونديسيونيل بريزون. كونديسيونيل بريزون راهو ساهل شويه في لا كونجوغيزون تاع البروميير و الدوزيام غروب، ساهل. شوفوا معايا سيل فو بلي لا كونجوغيزون ديالو. هنا راح نحكيو دوكا على لا كونجوغيزون. لي فيرب تاع البروميير غروب اللي خلاصو بالاو ار
لي فيرب تاع الدوزيام جروب اللي خلصوا بالاي ار. هادو واش ندير لهم؟ نخليهم كيما راهم، معناتها نخليهم في المصدر تاعهم. الا كانوا مصرفين في البريزون في الحاضر نعاود نرجعهم في المصدر تاعهم. الا كانوا مصرفين في اي وقت في نيمبورت كال طون دو كونجوغيزون نعاود نرجعهم للمصدر ديالهم ونزيد لهم اون تيرمينيزون. لا تيرمينيزون تاع لو كونديسيونيل بريزون. نعطي لكم مثال، شوفوا معايا. parle. Par exemple, je parle. راني نتكلم parle هنا باش راهو يخلص هاد لو فيرب يخلص بالاو. انا واش ندير له باش الا حبيت نصرفو في الكونديسيونيل نعاود نرجعو للمصدر ديالو. المصدر ديالو شنو هو؟ سي لو فيرب parler. هكذا ونزيد له لا تيرمينيزون تاع الاواخر، الحروف اللي نكتبهم في الاخر في لا كونجوغيزون، لي تيرمينيزون تاع لو كونديسيونيل. الوغ شنو هما لي تيرمينيزون تاع الكونديسيونيل؟ عندكم AIS AIS AIT plutôt IONS IEZ AIENT. واش ترماركيو هادو؟ اسكو فو رماركي هادو لا تيرمينيزون هادو تاع كيف كيما تاع لامبارفي، كيف كيما تاع لامبارفي. دونك في الكونديسيونيل واش نديرو؟ نرجعو لو فيرب للمصدر ديالو على الانفينيتيف ونزيد له لي تيرمينيزون تاع واش؟ تاع الكونديسيونيل بريزون. AIS AIS AIT IONS IEZ AIENT. هكذا جو بارلوري AIS. هذا يشبه شويه الفيتور، دونك لازم يكون عندي لو ار ou la terminaison de l'imparfait. Terminaison de l'imparfait. La même chose avec les verbes du deuxième groupe qui sont classés par l'IR. Regardez. Par exemple, comme le verbe finir. Ou la fini, par exemple. On s'arrête là. Fini. Je finis. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Alors, je vais dire que le verbe là, nous retrouvons le masdar تاعو. اللي هو finir. انا رجعت المصدر تاعو، رجعتو يخلص بالاي ار للمصدر هكذا ونزيد له لا تيرمينيزون تاع واش؟ تاع لو كونديسيونيل. جو finirai tu finirais il finirait nous finirions vous finiriez il finirait AIEN. donc هاد لا كونجوغيزون تاع لو بروميير لو دوزيام هكذا سهله بالبزاف. لازم يكون عندي لو ار تيرمينيزون، لازم يكون عندي لو ار دو فيتور تاع الفيتور. خاطر في الفيتور علاش نقولوا لو ار تاع الفيتور؟ خاطر في الفيتور لازم يكون عندكم الار. دونك عندي لو ار دو فيتور بلس زائد لا تيرمينيزون تاع تاع لامبارفي تاع لامبارفي. دونك هادي كاع الار بلس لا تيرمينيزون تاع لامبارفي يعطيكم لو كونديسيونيل. صح. دوكا troisième جروب ما عندكمش قاعده واضحه، قاعده ما فيهاش اكسبسيون. troisième جروب سي دي فيرب irréguliers، معناتها الراديكال ديالهم لا سورس ديالهم لا باز ديالهم تتغير. النواه تاع لو فيرب هذيك تتغير، ما تقعدش هي. باغ نقول لك لو فيرب الي، انت دير في بالك لو فيرب الي يخلص بالاو ار، صح سي ان فيرب دو troisième جروب. و سي سي ان فيرب تاع troisième جروب انت دير في بالك تقول بالك نقاضيو لو راديكال نحيو او ار. نو، باش نقول جو الي ولا نخلي الاو ار جو اليغي. نو، تاع troisième groupe les verbes du troisième groupe il faut les mémoriser، لازم تحفظهم. ما كاش باغيت ماجيك، ما كاش عصا سحريه نعطيك القاعده و سي بون خلاص تحفظهم. نو، les verbes تاع troisième groupe que ce soit في البريزون في الفيتور في l'imparfait في n'importe quel temps عندهم une mémorisation، تعلمهم تحفظهم باش ما تنساهمش. vous n'avez pas le choix. D'accord.
vous n'avez pas le choix. نقدر نعطيكم انديس صغير مع فيرب واحد صح مع الاخرين ما نقدرش نضمن فيهم وما مع هذا الانديس اللي راح نمدوه لكم لاستوس اللي راح نمدها لكم ما نضمنش فيها 100% خاطر فيها دي زيكسيبسيون فيها خصائص بالبزاف. الوغ نشوفوا دوكا تاع تخوازيام جروب. تخوازيام جروب نقدر حاجه نعاونكم بها نقول لكم لي فيرب الافعال اللي يخلصوا بالار او نحيو لهم الاو نزيد لهم لا تيرمينيزون تاع لو كونديسيونيل اللي كتبناها دوكا لهنا. وهاد لا ريغل هادي ان ني با فيكس ا 100% فيكس ان ني با ا 100% ما تجيش مع كاع لي فيرب ما تجيش كاع مع كاع لي فيرب داكور. دونك فيت تري اتونسيون. دونك لي فيرب دو تروازيام جروب لازم تحفظوهم. نحط لكم ان شاء الله في الانستغرام ان شاء الله مور ما نحط لا فيديو شوفوا لا فيديو من الاول للاخر نحط لكم ان كويز ونحط لكم كيلكو انديس كيفاش تعرفوا وشنو هما لي فيرب لي مو ولا لي فيرب اللي يكونوا في لي فالور كيفاش تعرفوا تاع السؤال. انا نحكيو على لو سؤال على ليفونتواليتي على نسيت نعطيكم دي انديس مجموعه من الكلمات تعرف بلي ليفونتواليتي تعرف بلي لا كونديسيون تعرف بلي لو سو ايتترا. ونزيد نعطيكم دي فيرب تاع تروازيام جروب نعطيكم لو ماكسيموم دو فيرب تاع تروازيام جروب. هادوك لي فيرب سيو حفظوهم سيل فو بلي داكور. خاطر هاد الدرس دوك نشوفوا لا كيسيون تاعو تحتاجوه تاني في الديسكور ديريكت والديسكور انديريكت وتحققوه تاني في لا فوا اكتيف لا فوا باسيف لا فوا اكتيف لا فوا باسيف في الديسكور ديريكت والديسكور انديريكت. دونك هذا الدرس هذا مهم جدا مهم بزاف. هكذا ليكيب دوكا نشوفوا كيفاش نطرحوا السؤال في الباكالوريا. كيفاش يطرح سؤال في الباكالوريا بهذه الصيغه يعطوا لكم جمله فيها لهنايا ان فيرب فعل مصرف في الكونديسيونيل ومن بعد واش يقول لك هنايا علاش لوتور استعمل لو كونديسيونيل وشنو هو الغايه تاعو شنو هو الهدف تاعو يستعمل الكونديسيونيل علاش استعمل لو كونديسيونيل ويعطيك اقتراحات. يقول لك باغ اكزومبل dans cette phrase allez par exemple dans cette phrase هاي السؤال تاع الباكالوريا dans cette phrase le conditionnel exprime معناتها في هذه الجمله الكونديسيونيل الحاضر الشرطي كونديسيونيل بريزون لو كونديسيونيل اكسبريم يعبر على ويدير لك هكذا يكتب لك لو دوت يكتب لك لو سوي يكتب لك ليفونتواليتي وانت تخيل وحده فيهم. اما هي هنا ما كاش تاني اون باغيت ماجيك ما كاش عصا سحريه ما كاش. هنا على حسب فهمتك تاع لا فراز وكاين بالك كالكو انديس مؤشرات تقدر بهم تعرف نمدهم لكم ان شاء الله نحطهم لكم في لي ستوري تاع الانستغرام باش ما نطولوش لا فيديو بزاف. ليسونسيال انت افهم وشنو هما لي فالور استعمالات تاع الكونديسيونيل كيفاش نكونجوغيو في البروميير دوزيام جروب راكم شفتو سهله وتروازيام جروب لازم تخدموا عليها داكور تري بيان. دونك نشوفوا لي زيكزامبل اللي طرحوه في الباك نجيب لكم بالدليل داكور على حسب انا السؤال هذا اللي نمدو على حسب واش طاح في الباكالوريا. دوك هذا العام تبان لهم يشوفوا فيديو ديالي يقولوا بلي هذا راه سول من روحو هاي نبدلوا هذا العام نبدلوا السؤال. انا هنا خاطيني ما نقدر ما عندي ما ندير دونك انا نمد لكم واش طاح ديجا نبازي على واش طاح ديجا في الباك. الوغ عندكم باك 2012 باك 2012 علوم تجريبيه. ها لك السؤال واش طاح قال لك وين راهو لا ميديسين بريديكتيف كي امبيشوري لا نيسونس وسطروا على لو فيرب امبيشري راهو كونجوغي راهو مصرف في الكونديسيونيل. قال لك كي اكسبريم لو كونديسيونيل دون سيت فراز واش يمعني الكونديسيونيل في هاد لا فراز ان سوي une éventualité ou là une certitude. certitude معناتها راني سيور ما دخلتها لكمش لهنا بالكو في الكونديسيونيل
تروحوا تحوضوا تروحوا تدوروا تروحوا تخيروا لا سيرتيتود. لا سيرتيتود تاع لو فيتور سامبل. اتونسيون تخيروا لا سيرتيتود غالبا خاطر تلف لكم بين سيرتيتود انسيرتيتود شغل تميموريزيوهم تفكروا سيرتيتود انسيرتيتود يبانوا كيف حاجه غير. باك كيف علوم تجريبيه دوره جوان 2013. هاوليك السؤال كيفاش طاح. Il faudrait se tourner vers le futur. Le conditionnel dans cette phrase exprime un regret, une hypothèse ou un souhait. علاش درت لكم 4 3 3 4 3 3 شغل تكتيك باش تعرف بلي لا ديفونس اللي كانوا لهنا ما يطيحوش بزاف تاع الميليو شويه بوكو بلوس اللي يطيحوا لهنا هذاك هو الجواب تاعهم اللي يطيحوا في لاطاك هذاك هو الجواب تاعهم. عندكم regret, hypothèse, un souhait. باك قريب نكمل لا باك دورة جوان 2014 كيف علوم تجريبيه. شوفوا علوم تجريبيه شحال طاحتهم 3 فوا في هاد 8 سنين اللي جازو وما شفت السوجي تاع 2019 مانيش شافي عليه ضريبي. لي فيرب ليزري سوري بروفوكري هاد الافعال هادو سون كونجوغي او كونديسيونيل. سو كونديسيونيل اكسبريم وش يمعني هاد لو كونديسيون تروحوا تحاوسوا عليهم في الجمله في التكست تقراو مليح الجمله باش تعرفوا ils expriment quoi هاد لي 3 فيرب. اسكو ils expriment une éventualité حطيناها لهنا احتمال في لاطاك ان دوت حطيناها الفوق في لا ديفونس ولا وين راني ولا اون سيرتيتود بالك تحطها في الكونديسيونيل جامي والله ما تحطها احلف قول والله ما تحطها لا سيرتيتود بالك تحط لا سيرتيتود بالك تحطي ولا بالك تحط لا سيرتيتود والله ما نطيح لا سيرتيتود مع الكونديسيونيل امبوسيبل ما غير منطقي. نزيدو نشوفو باك دورة 2017 جوان 2017 لغات أجنبية. Alors l'autorité nationale qui décide du départ de la fille au maquis ne comprendrait avec le verbe هذا راهو مصرف في الكونديسيونيل pas cette réticence du père. Troisième paragraphe. معناتها هاد الجملة في troisième paragraphe. Dans cet énoncé في هاد الجملة le conditionnel exprime un regret, une hypothèse, un doute. شتو لا راهم يتعاودوا بزاف. Un regret, une hypothèse, un doute. Recopie la bonne réponse. معناتها وحدة من هاد الثلاثة. تخيلوا دائما وحدة من هاد الثلاثة. كيف باك 2017 الدورة الثانية. Face à cette problématique, il serait peut-être nécessaire d'inclure dans le cursus scolaire une formation en gestion financière. Le conditionnel exprime une certitude, jamais, abadan, un souhait, un doute. Peut-être, واش معناتها؟ مانيش سور لهنايا، دونك ما يقدرش يكون ان سوي، دونك هنا راهو ان دوت، داكوغ. هاني قريت لا فراز تقدر تفهمها فاسيلمون. الوغ وتبعوه في الانستغرام chebois.monir اللي مكتوبه بالفرنسيه chebois.monir وراهو ثاني في الوصف ولا نحط لكم لو ليان تاع لاباج تاعي في انستغرام. تبعوني خاطر راح ندير لكم ان كويز نحط لكم على هادو ونعطي لكم الكلمات اللي بيهم تعرفوا اسكو ليبوتيز ايتترا. اخر سؤال شعبة لغات اجنبيه ثانية. Bon, la protection du patrimoine devrait faire partie intégrante de l'action humanitaire. Le conditionnel dans cette phrase exprime l'incertitude, l'hypothèse, ou là le souhait. Donc, راكم تشوفوا السؤال كيفاش راه في البكالوريا. دونك هذا واش قدرت نلقى لكم في البكالوريا. السوجي تاع 2019 ماشي دونك ما لازمش تروح لكم نقطعكم. شفتو جاز 8 سنين جاز 5 خطرات ولا 6 خطرات وما شفت كاع لي سوجي ما تحققتش كامل في لي سوجي داكوغ. ما شفتش السوجي تاع 2019 ما شفتش. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذا الدرس. يعطيكم الصحه ونقول لكم صحه فطوركم وتبقاو على خير وعلى بروشين ان شاء الله. السلام عليكم. سلام.